لا السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ صحيحه؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله، بصحة جيدة وصباحكم مبروك. دابا ان شاء الله غنبداو الطرز على الكوزه الطويلة ان شاء الله الرحمن الرحيم. بعد ما هزينا ثلاثة الغرزات عمرناهم هنايا، ثلاثة الغرزات اللي كيتحسبوا هادو اللي مغطيين بالخيط، ثلاثة هزينا، واحد جوج ثلاثه، حسبنا واحد جوج ثلاثة وهزينا الخيط. دابا خرجنا الخيط هنايا عاوتاني من حدا الجنب هادي، وغادي نحسبوا واحد جوج ثلاثة، غادي نهزو عاود الخيط. هذا انا راه كنطرز بلا مرمى البنات باش ما يخسرش ليا الثوب. ملي كنهزو دوك ثلاثة عاوتاني نخرجوا البرا الجنب بحال هكا، عاوتاني نحسبوا واحد جوج ثلاثة، حنا غادي وحنا كنطلعوا لهاد الجهة بحال هكا، نحسبوا واحد جوج ثلاثة، حنا غادي وكنطلعوا راه ثلاثة، راه الحساب راه باين. عاود نمشيو للغرزة اللي فوق هادي بحال هكا، ونحسبوا شحال د العيون هزينا. هزينا واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة، هذا ستة د الخيوط. إذا غنديرو ستة هكا في الطلعة، ونهبطو عاوتاني لهنا حدا هادي. شوفوا البنات، شتي هنايا، ونخدمو عاوتاني ستة اخرين. كنحسبو واحد جوج ثلاثة، نحسبو واحد جوج ثلاثة، ونحسبو واحد جوج ثلاثة، وحنا غاديين بحال هكا حتى نكملو خمسة ستة الخيوط ديالنا، ستة ديال التعمار هما هادو. دابا انا كملت ستة ديالي، دابا كملت ستة. ملي كملت ستة غنجي عاوتاني نخلي غرزة وحدة. شوفوا البنات غرزة وحدة اللي خليت، نهز عاوتاني ونخدم واحد جوج ثلاثة د الخيوط، هانتوما البنات عاوتاني بحال اللي درنا قبيلاتي. هو هكا كيجي حسن من المرمى. المرمى بعض المرات كتخسر الثوب، الا كان الثوب شوية على قدو كيخسر بالجباد ديال المرمى. ونحسبو 4 5 6 ديالي. دابا عاوتاني غنجي لهنا نخلي دائما غرزه وحده بيناتهم ونخدم 3. دابا ملي كتبداي الزوق بحال هكا، ملي كتبداي الطرزي راه كيكون الحساب باين. نتمنى تكون الصورة واضحة البنات، ما نكونش كنزرب. هانتوما البنات دابا هذا خيط السات ديالي ديال العمارة اللي كملنا 6. غنجيبو اللون ديال الارض. هانتوما البنات ديما نقلبو الثوب بحال هكا باش ما يجيناش الخيط كاع معروز. هذا غنشدو هنا هكا، نتمنى تكون الرؤية شوية واضحة. نشدو نقلبو الثوب على ظهرو ونشدو بحال هكا في الخيط، نخدمو الخرصه ديالنا بحال هكا ونبداو باش ما يجينا صعيب بزاف. الخيط الاخر كنخليوه من التحت، واخا نخدمو عليه حيت كيجي ما باينش، واخا نخدمو عليه ماشي مشكل. دابا غنجيو هنا غادي نحسبو من الفوق، من الفوق عاود غنخليو غرزه وحده الفوق بحال هكا. نتمنى تكون كتبان الخدمة هكا. خلينا وحده بحال اللي خليناها من التحت. كنجيو هنا كنحسبوا واحد، هانتوما البنات حسبوا واحد جوج ثلاثة، تخليو ثلاثة خاويين تنبداو نخدمو. بحال اللي خدمنا الطرز الاخر. نعمرو، عاود نقصو وحده من هنا من التحت ونقصو وحده من الفوق. دابا غنهزو غير ثلاثة بحال هكا. عاود نجيو لهنايا نغطيو دوك ثلاثة هادوك، دابا نهزو جوج بحال هكا. كتبقى لنا وحده حتى هي كنعمروها، وكنجيو عاوتاني لهنايا. شوفوا البنات بحال هكا. انا كتجيني الطرز بحال هكا كيجيني ساهل على الرنده، على المرمى. بعد ما عمرنا كنجيو لهنا عاوتاني كنهزو ثلاثة ديالنا. عاود بقاو جوج، عاود نهزوهم نعمروهم بحال هكا. غادي نقصو من هنا ومن هنا. عاود كنغطيو وحده نعمروها اللي بقات الاخرانية. هانتوما البنات راه ساهل هذا الطرز بحال هكا ساهل. هانتوما البنات نتمنى تكون الرؤية واضحة. الله يسهل الامور للجميع. نتلاقاو ان شاء الله عاوتاني في حصة اخرى في هاد الجلابه نكملها معكم ان شاء الله. ديروا abonner البنات، ما تنساوش ديروا abonner باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله الرحمن الرحيمين. وصباحكم مبروك، والله يسهل على الجميع. نتلاقاو في حصة اخرى ان شاء الله.